الخير، صباح النور، صباح السرور وصباح الطبيعة الجميلة. شوفوا لي حق هادي شحال ما وريتكم هاد الشجيرة هادي، الا عقلتو كانوا فيها بحال واحد القصيبات هابطين، وسبحان الله العظيم منين فرعات عرفتي جات كتحمق وراقيه كبار وكيخرج فيها الورد ابيض. تنهبط للجرده ونوريها لكم. المهم ما تركزوش على الجزء السفلي لان ولات عندي غابه معموره لتحت. شوفوا طلع لي، شوفوا داكشي هاد خاصني ان شاء الله نقطعو. راه تشوفوا ليا هذيك دار العصافير الاكل سالات تبارك الله، يلا خاصني نعمرها. جيو معايا يا لاله نبداو في التحضيرات. المهم انتصار مكلفة اليوم بالصينيه، ها انتم يلا كان دوك الكيسان غادي ندشنوهم اليوم. المهم حتى حاجة ما خاصها تطول عندي خصوصا اللي عندها علاقة بالبراد ولا الكيسان خاصها تدشن. وخالتكم ناديه ماذا تحضر لنا؟ المهم ما غاديش تبان لكم الشحمه، انما غادي تبان لكم الزيت البلدية اللي فيها الخليع. هذا راه نقول لكم دابا شي عام هكاك، عام وشي حاجة باش كنت صايبت غير الخليع ديال الفران، يعني ماشي هذاك خليع تاع الشمس. فايته مصايبه معكم خليع الشمس، وهذا كنت صايبتو نيت، كنت كنتذكر كنت صايبت معكم هاد الطريقة هادي ديال الخليع في الزيت البلدية ومنشف غير في الفران، يعني خصوصا الناس اللي ساكنين في بلاد ما كتكونش فيهم الشمس وداكشي. المهم voilà بارك. ها انت خالتكم ناديه نيت وفات لينا اللحيمات اختي. خليع راه شهيوه. عرفتي زوين، شهيوه صباحية زوينة بامتياز. voilà هنايا البيضات. المهم هنايا حنا في المغرب عندنا هذا بيض بلدي، هنايا العكس، هذا عندنا هو البيض الرومي. البيض بلدي حنايا كيكون عندنا داير سميتو احمر، هنا العكس. بسم الله بسم الله. صافي يا سلام على هاد الانواع هادو ديال الطويجنات. معروف في الطاجين تاع الخليع، معروف به منطقة تاع مكناس وفاس. لي انا غير الطبيقه هذه، طبيقه الالوان العجيبة كتحمق. هذه غادي ندوزوش نديرو فيها الخبيزات ديال القمح بالحبوب. ماما تموت، ماما دابا تلقاي ناشطة ياك. ماما تشوف شي حاجة فيها الحبوب كتنشط. خاصنا عرفتي شنو هو تاع الغدا ولا بعد غدا باش نصايبو حسوه الشعير، كتجي فنه بالحبوب هكا في الصباح، كتاكلي زليفه وحده ما كتعاوديهاش، كتجي زوينة في الفطور. الطواجن، نشوفوا الطواجن تاع ماما، ها الخبيزات، ها الطاجين كيتكتك. خلاو المراكشين كيقول لك طاجين كيتكتك، لا طنجيه كتكتك. يام يام صافي. كمون كيبغي الكمون والملحه، تحاولوا تعطيوها اتساع، déjà انا فاش كنرقدو راه كيكون مالح. وبدوري انا غادي ندوز دابا نوجد الصوينيه. شوف لي البراد، براد علي بابا. هنا الكويسات ديالنا اول تدشينا ليهم، دزت غسلتهم ومسحتهم، وعلى راسهم النعناع. ندوزو نختاروا شي عريشات يكونوا نيت مقضين، ماشي شي عريشات سخفانين. شي عريشات يكونوا خضرين. فيما يكون خاص يكون حاضر اتاي، اش كنقولوا دوازاتاي. هي 1 + 1 = 2. المهم ندوزو نحطو حليوات. ماما كتحماق على هادي، ماما ياك هادي كتعجبك؟ هادي petit four ديال اللوز كتعجبها. الدراري اي حاجة فيها الشكلاط وفيها الزواق وداك الشيء. فطورنا أصبح جاهز، ويا سلام على الفطور المغربي، وأحسن صوت تبداي به نهارك هو التصويت هذا. الله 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 على البريردات المكشكشين. المهم فطورنا قديت شوية هكا ديال ال fruits، بعض المرات ال fruits هكا الا ما تحطش ومقطع وهذا كيتعكز عليه. الخبيزات ديالنا، الحليوات ديالنا، والطويجين على راسهم. ها نتوما والوريدات ليكم يا احلى وريدات. شوفوا الوريدات ديالكم ماما عاد مازال غاديين وكيزيانوا، شفتوا؟ سبحان الله العظيم كل نهار كيزيدوا زينة. لا خطك بابا. شوفي المتتبعات الزوينات، شوفوا لي الورد سبحان الله. كنت خديته صغير ورد البوكي ودرت ليه غير الماء والسكر. المهم بالسكر اللي ما لقيتوش داك ال produit ديالو. وهنا يا بنات دابا نعاودوا اهلا وسهلا. مهم اليوم ان شاء الله غادي تدوزوا معايا كما وعدتكم، غادي تدوزوا معايا نهار زوين زوين بزاف باجواء مغربية من داك الشيء الرفيع بنشاطها بحماسها. غادي تخيلوا معايا انكم راكم معايا في عراسيه وشي حاجة اللي زوينة زوينة بزاف. غادي نكونوا معروضين انا ماما وليداتي، غادي تمشي معايا حتى بشرى ان شاء الله، غادي نضربوها، غادي نمشيو نحضروا وسط واحد اللمة اللي غزاله. واللي جميل في الموضوع هو انتصار اليوم لابسه القفطان، هذه اكثر حاجة كتطلع لي ال moral. المهم يلا بديت درت اول حاجة، يبان لكم سبحان الله العظيم ملي كديري gommage. والماسك قبل ما ت appliquer الماكياج كيعطي différence في الوجه. المهم درت واحد ال gommage فاعل تارك بالقهوة تاع ماما. المهم انا ماما فين ما تصايب قهوة الصباح نخبي التفل ديالها في سميتو، غير هو ماشي يوميا. ال gommage راه كيبغي يدار بالعقل، يعني مثلا maximum 2 مرات في السيمانة، mais صراحة كيعطي مفعول الا كنتو مثلا غاديين لشي حفلة وباغيين ديروا شي ماكياج زوين. المهم راه دابا ان شاء الله من بعد، دابا شوية مزروبه، من بعد ان شاء الله ونشاركوا معكم. بغيت نذكركم بنات اللي مشاو للمغرب ولا يلا باغيين يمشيو كيبغيو يصيفطوا فلوسهم قبل، ولا كيبغيو يصيفطوا تحويلات نقدية لعائلاتهم وحبابهم، في l'application ديال طاب طاب ساند اللي عندها امتيازات كثيرة. اول حاجة بنات كاع اللي جربوها عن طريقي بزاف كيصيفطوا لي ميساجات شكرا انتصار استفدنا ب code promo. اول حاجة لان vraiment فيها code promo اللي كيزيدكم فلوس على الفلوس اللي كتصيفطوا لعائلاتكم. وتقول لي كيفاش انتصار؟ المهم فاش هاد l'application اول حاجة كتقدروا ديروا تحويل نقدي غير من تليفونكم، بلاصتكم، من داركم، ما كتحتاجي تهزي لا طوموبيل لا déplacer لشي agence. كنخلي لكم le lien اللي تقدروا télécharger وها. ثاني حاجة انكم كتقدروا انكم تختاروا نتوما le choix ملي بغيتو عائلتكم انها تيري الفلوس، يعني مثلا من وفا كاش، كاش بلوس، ولا التجاري وفا بنك، يكون عندكم نتوما le choix. وهاد les agences راه كاينين في المغرب كامل. ثالث حاجة هو كما قلت لكم ما فيهاش les frais، ما كاينش les frais البنات، يعني zéro، ما كتخلصوا حتى شي ريال باش ديروا تحويل نقدي. وال code promo ديالي اللي هو انتصار 05 بالنسبة لبنات كندا وامريكا الا دخلوه راه كيزيدوهم $10، وبنات اوروبا كيزيدوهم $5، 5 اورو بغيت نقول، وبنات الانجليز 5 pound. même بنات الخليج حتى هما الا دخلوه راه كيزيدوهم فلوس على هذوك الفلوس اللي مصيفطين، والفلوس راه كيوصلوا sur place يعني ما كيتعطلوش. المهم دابا غادي ندوزو ان شاء الله نكملوا ال finition وان شاء الله ونلبسوا قفيطين اللي كيطلع ال moral. تبارك الله على خالتي ناديه، تبارك الله ما شاء الله. هاي خالتكم ناديه لبست علينا الجليليبات deux pièces، بصحتك وراحتك، جاتك فنه ماما. هادشي جميل هذا، تغفلنا في هذا الجمال هذا. المهم لبسات جليليبه هكا ديالها. شوفوا اختاريت هاد القفيطين هذا في الكريب، المهم بارد و pratique و même temps نوريكم غير الخدمة ديالو غزاله. هذا واحد الموديل هذا كنت دخلته لكم شحال هادي وكيحمق، وقلت ندير فيه قفيطين ليا النيت، ودرت هكا تحزيمه. هو كيقدر يجي بمجدول يقدر يجي هكا بحزام اللي خفيف. اختاريت هكا. كاين البنات كيقولوا لي انتصار ما تبقيش ديري الحزام، انا كيحمقني التحزيمه. ملي نقولوا قفطان كيبغي التحزيمه، مازال قميص عادي ايا نقدر ندوزو. واختاريت هاد la couleur هذا في ال bleu mauve. المهم voilà غادي ندوزو دابا ان شاء الله نشدو الطريق. الناس خلوها للصلاة كيف تريا، يا لالا وجابوها من كناس، يا لالا وفرة يا تبوت مشيتو على الهواية، يا لالا ومرمى يا لالا وهيلاني والعار عليك يا غزالي، ايلي وسيدي حبيبي يا لالا وهيلاني والدار البيضة ديالي، انا جني وجنوني في الحاجة المشروكه، يا الورده يا لالا يا الورده في الشوكة، انا جني وجنوني في الحاجة المشروكه، او سيدي حبيبي بينهما ربي سيدي حبيبي بينهما نوضو تشطحو تركزو لو غزالي مالو لساني، ايلي وسيدي عندها ما يتقال، لالا مرضية ويا بنت الحلال، لالا كتستاهل سيد الرجال، لالا زينة وزينة بلقية، والعليم ولا عليها محرس. اهلا وسهلا بنا عند من هاد المرة ما غاديش نقول لكم كريا جيفت، هادو عرفتوهم هما صحاب les boîtes personnalisées اللي كيرافقونا في كاع المناسبات. هاد المرة ما شاء الله فرحت ليهم بزاف لانهم طوروا ال projet ولا كريا ايفنت، ولاو دابا جوج غادي يرافقكم حتى هو في جميع المناسبات ديالكم. عندكم خطوبه، عندكم عرس، عندكم اسبوع، عندكم احتفال، كما بغى يكون. ان شاء الله دابا ولاو كينظموا احتفالات داكشي على حقه وطريقه، شي حاجة la classe وديال تحميره الوجه personnalisé، يعني ما مشاوش بعدو على le thème، يعني باقي le thème هو هو، يعني حتى ضيوفكم وداكشي غادي يحسوا براسهم مميزين ب les cadeaux، بالطريقة باش موجدين الطبيلات بكل شيء. المهم غادي تخليكم معايا، غادي تعيشوا معايا التفاصيل على عينيكم باش تاخذوا فكرة. اللي عجبني وحمقني واللي هما les détails اللي ركزوا عليهم كريا جيفت، même les invités ديالهم وديالكم ان شاء الله في مناسباتكم، الله يدوم علينا وعليكم الافراح والمناسبات. les invités فاش ان شاء الله غادي يسالي العشاء وداك الشيء، كل واحد قادوا ليه les boîtes، يعني هذه حتى idée ليكم ان شاء الله. مثلا الرجال كيديروا ليهم des boîtes noires و bien sûr la couleur اللي بغيتوها كيكون فيها شي changement خفيف، والعيالات و les familles كيكون عندهم هكا الابيض، وكل واحد بسميتو. les cadeaux عاوتاني كيتختلفوا، الا شخص واحد بوحدو ولا famille عندهم الوليدات كيديروا فيه هكا un petit changement. جي ورينا، جي اختي هذه نادي باينة ماما هذيك ياك؟ هذه ماما. شي وحده مشات تشوف ال cadeau ماماها. voilà شوفوا لي ال boîte كيفاش دايرة. هنايا خالتي ناديه، اول حاجة غادي نبداو هنايا ب le chocolat. oui alors le chocolat نقدروا نديروا له نحفروا اللي بغيتو. تمام، الا بغيتو السمية ولا مناسبة اييه ولا زيادة ولا خطوبه ولا عرس مبروك ولا شي حاجة. وشوفوا لي ال boîte هي لاله الشوكولا تاع الشوكولا الشميعات. alors الشميعات بيضين senteur ديال la vanille، واللي يقدروا نبدلوه هما la couleur ديال بحال الا كانت مثلا الحنة تقدر تكون في الخضر الملكي. اييه وهنايا كاين هنايا القريعه ديال الورد حتى هي هكا مكتوبة فيها، شفتوا حتى هي كيقدروا يديروا لكم فيها ال thème، زعما les détails تبارك الله ما شاء الله. هنايا الشوكولا تميره، التميره هذه اييه voilà هذه تميره حتى هي معمره في الالوان حتى هي، يعني الا بغيتو بال rose بغيتو هكا النوع اللي بغيتو. وهذه فيها عيد مبارك from كريا جيفت to ناديه، يعني هنايا حتى هذه كتبقى بحال واحد ال souvenir اللي يقدروا يعطيوه لكم ولا يكتبوه لكم ب le message اللي بغيتو. غادي نمشيو دابا مثلا شي حاجة، شي وحده بغات تمشي تشوف cadeau ها بحال دابا هذه. امين حبيبي يخليك وليداتك. بحال دابا هذه انتصار اختي حتى عندي انا الوليدات، غادي نشوفوا شنو كيكون changement. واو les mêmes articles، غير الشوكولا زايد bien sûr عليا انا وبنتي وولدي، و les porte-clés. اييه les tags يقدروا يعلقوهم في les cartables ديالهم، sac à dos في ديال اللي بغاو. هذه حاجة زوينة. هذه مثلا سالي كان شي anniversaire ولا شي حاجة كتقدروا مثلا ديروا joyeux anniversaire بالسميه اللي بغاو. فعاود دابا اللي بقى الناس يشريو داكشي ديال les faveurs العاديين، دابا كنديروا داكشي بالسميات تبارك الله عليكم. الالوان حتى هما على حسب كل واحد شنو بغا. اييه الله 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 على لاله بشرى مسكينه مشات صايبات لنا كويسات اتاي. شوفوا لي ركزوا لي على البريريت نحاس حر هذا، الله يعطيك الصحة تبارك الله ما شاء الله. شارك معكم شوية من la mise en place ديال الطبيلات اللي دايرينهم في ال thème ديال الابيض وال blanc cassé وال doré. المهم هاد الشميعات هادو البنات personnalisés، اي يعني حتى الا مثلا عندكم شي thème معين بغيتو يكون الشميعات راه يقدروا يقادوهم personnalisés. شوفوا تبارك الله ما شاء الله الابداع. voilà هادي la mise en place ديال الطبيلات كيفاش دايرين. هنا يداروا هاد ال tente هادي اللي جات دايرة على l'event كامل، لانه راكم عارفين مع كندا تقدر في اي دقيقة تصب الشتا. المهم داروا احتياطاتهم. يا وعديني وعديني انا وعديني وتاخديني، انا وعديني وعديني انا وعديني وتاخديني، وخذ ولا تعذبوش، اخذ ولا تمحنوش، خذ يا الطلبيه، خذ وجيبوه ليا وانا انا وعجباتو البنية، يا المغربية يا الحبيبة، لالا نرجس لالا انتصار، المغربيات خذهم ليا البنية يا. دقاق النخرة ودق ليا خاتم وجيب وهنية. عجباتو الدنيا عجباتو الدنيا عجباتو. ايوا المغربيات مغربيات مغربيات. أو بعيني شفت الحمام أو بعيني شفت الحمام أو بعيني شفت الحمام وعيني شفت الحمام أو بعيني شفت الحمام وعيني شفت الحمام. والحمام ديال 20 عام وكيتسرى فوق الرخام. ايوا كيتسرى كيتسرى يا العزرة كيتسرى ويا العزرة كيتسرى. او بعيني شفت الحجل او بعيني شفت الحجل والحجل ديال الجبل او الحجل ديال الجبل. او مرحبا بينا بشرى وخالتكم ناديه. المهم وصل وقت العشاء وصحتنا وراحتنا. وهنا جالسة حدايا واحد المتتبعه اللي كنسل امينه اللي كنسلم على ماماها بزاف، حتى هي متتبعه ديالي. الله يحفظك ليا. المهم هي ماما امينه الا شتينا راه حنا كنتعشاو ensemble في طبله وحده. المهم تبارك الله ما شاء الله دزنا، راه الاختيار صعب صعب. الله يعطي الصحة الاختي بشرى اخرى اللي دائما كنهضر لكم عليها واللي هي ماما رحاب، الله يعطيها صحيحتها تبارك الله ما شاء الله. داكشي رائع والزواق والتاويل زعما تفاصيل وداكشي كان ما شاء الله. تبارك الله داكشي. مرحبا بكم هما الجميلات ديالي، الله يعطيكم الصحة. داكشي مرحبا بكم، تبارك الله عليكم، الله يبارك فيكم بزاف. تبارك الله. نقول لكم merci parce que j'avais besoin. دابا عند لاله بشرى شخصيا اش نقول لك واش نعاود لك؟ الله يعطيك صحيحتك اول حاجة لان داكشي خطير. جيت دابا لقيتها واقفة على البسطيله تاع الحوت، هذه déjà كنتي صايبتيها ليا، وعاوتاني دخلت ماما كان صايبات ليا بسطيله تاع الدجاج. قلت لهم زعما ما شاء الله ما عندي ما نقول. صلاة وقت المغريات يا اختي، المغريات الجميلة. ماما نشوف شنو خديتي. ماما خدات النوكه كراميل واعرة. هاك يا اختي بصحتك. انا يا اختي شنو ما يمكنش انتصار تمشي لاول حاجة كتبان ليها واللي هي الكوك. الكوك قالت لي والله الا الكوك، وهذا ديال لوتوس. لوتوس تا هو زوين بالنكهه ديال الكاوكاو. مشاو لي الكلمات، مشاو لي الكلمات. على رسول الله. صلى الله على محمد وعلى آله وسلم. يا بابا نخدم رسول الله لا رضالي، أبدا نخدم رسول الله إذا بغاني. أزني يا بنت رسول الله داوي عليلي، أجني ويا بنت رسول الله والصلاة على النبي الهادي سيدنا محمد. يا قول من حضر ويا القاعد غير تشوف هزك من الغفلة. صلي على النبي والناس تمشي له بالمل، وانا على رجلي نمشي للنبي. ومن انطافوا بالعادة حب سيدنا محمد خلاني غني. تبات قبة معناها ما بنوهاش فيا لا جاو من حضر. واليوم يا ولي الله يا الزاير سيدي علال بن حمد، واليوم يا سعدي ريتو في بلادي النبي محمد. صلى عليك يا النبي حبيبي النبي محمد. عليا مني نخلق من رزقي ناس والخالق يرزقني. الله اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. ما زدت إلا عريان ما نعرف ذا من ذا، ستر الله المنان واجعل الروح غدا. ضيا نجري في البن نشرب ونتغدى، والارزق على الله من لطفه صورني. انا مالي فياش اش عليا الله نخلط من رزقيناش والخالق يرزقني. ونقول اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلام عليك رسول الله رسول الله أمجينا سيدنا محمد. أنا والصلاة والسلام عليك رسول الله رسول الله أمجينا سيدنا محمد. وصلوا على نبينا وزيدوا صلاته محمد طه شفعنا وجميع أمته. وصلوا على نبينا وزيدوا صلاته محمد طه شفعنا وجميع أمته. وهذا هو حالهم بالبيات كلهم، وهذا هو حالهم، هذا هو حالهم. ويبارك لي ربي في المغربية ولاد النبي ولاد المصطفى، ويبارك لي ربي في المغربية. وسمع شكرا، تبارك الله عليكم.